نبدأ فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم حبايبي؟ إن شاء الله الكل بخير وانتم تشوفون فيديو اليوم. رمضان كريم عليكم ويعود عليكم بالصحة والعافية إن شاء الله، وصيام مقبول وإفطار شهي. هنا راح أسوي وياكم السحور، وإذا أنت أول مرة تشاهد قناتي لا تنسى اللايك والاشتراك بيها وتفعيل زر الجرس على مود يوصل لك كل ما هو جديد، وإن شاء الله قناتي تعجبكم. أقدم بها طبخات بسيطة عراقية، ادخل على قناتي وشوفها إن شاء الله تعجبك. وهنا سلقت البوتيتة حلقات وجاية أقلب بيها مثل ما تشوفون. خليت زيت وبديت أحطنهن بالطاوة. احجونا شلون رمضان وياكم، ايش سويتوا برمضان، وين رحتوا، وين جيتوا، وين عزمتوا، وين عزمتوا. احنا قاعدين بالبيت ما حد عزمنا الحمد لله، خير ابونا كافي. بس هي صدق واحد هم لازم يشوف الأحباب، يشوف قرايبه برمضان، واللمة حلوة برمضان. مثل ما تشوفون هنا بديت عندي باذنجان أشوي، وهم سويتها للفطور للسحور. يلا الصيام أثر علينا. مثل ما تشوفون هنا استوون البوتيتات وراح أطلع بيهم. وحجونا شنو تحبون النواشف انتم على الريوق؟ هو الريوق مثل الريوق هو السحور. أنا ما أحب التمن، أكو بيها ناس تاكل تمن، أنا لا، أفضل النواشف مثل البوتيتة، باذنجان، جبونات على قولتهم، أحب هاي هيجي. ما أحب آكل تمن بصراحة، هو نفس الريوق. أكو واحد يتريق تمن بس ناس تقول ما يعطش. وهاي هنا سويت بيضة لبني، أبشركم من اجى البيض بالكمية بالحصة لهسه يوميا أكل بيض، من لما يخلص هالبيضات احنا نقاقي على قولتهم. وهنا أنا راح تستوي البيضة، و سويتها هي بس وحدة سويت لأنه هو بس هو يريد، أنا ما أكل البيض ما أحبه. وهذا سحورنا، وتفضلوا ويانا، سهمكم ألف عافية. حبايبي المشاهدة كلش قليلة، وجاي أتعب وأمنتج وأصور، وأنتم ما جاي تشاهدون الفيديو. أكو نسبة هواية من المتابعين جاي يتجاهلون الفيديو ما يشوفونه. أتمنى تشوفون الفيديو وتعطوني لايك، وإذا أنت وصلت لهنا حط اللايك بدربك، ما يخسر شي، هو بس هيك تحط ايدك على هذا الايد هيجي ويصير لايك، ترى ما تخسر شي والله. وهاي هنا أنا جاي ناكل بوتيتي، وساهمكم ألف عافية. انتظرونا راح نسوي فطور، فطور هاي أول مرة أطبخنه. وهاي هنا راح نسوي فطور، فطورنا اليوم تمن وماش، أول مرة طبخنه بس بصراحة طلع كلش طيب. وهاي هنا بديت أحط البصل، عندي ثرمته ناعم، كيفكم تردون تثرمونه ناعم تردون تثرمونه خشن. احجونا حبايبي انتم هم تاكلون التمن لو ذابينها على التشريب بالفطور؟ احنا نتذكر بس مرة واحدة يمكن سوينا تشريبه، لان ما احب التشريب، ذابينها على التمن. وهاي هنا خليت شعرية مثل ما تشوفون، وهنا بديت اقلب بيها الشعرية على مود تاخذ نفس اللون. احجونا منو يساعدكم بالمطبخ وشنو تتابعون. من مسلسلات أنا أتابع خان الذهب، ومسلسلة كويتية مجاريح اسمها، والله حلوة. وهذا حامض حلو البرنامج، هم كلش حلو. واحنا قاعدين نتفطر نشوف هاي البرنامج حامض حلو. ما عليكم بالسحقات، ترى أنا صايمة وحلقي يعلق. وهنا بديت خليت التمن وراح احوسنه احركنه، كيفكم بعد. وعندي شو اسمه نسيته، شنو هو؟ الماش. تذكرت الماش، مسلوق، سلكته بس ما سلكته كلش. هاي مثل ما تشوفون راح اخلي الماش. بصراحة أول مرة أجربه وطلع كلش طيب. هنا ضفت الماش وضفت ملح حسب الرغبة، يعني انتم تحبونه مالح تحبونه ماسخ، وضفت شوية بهارات صفرة هاي بس. وهنا خليت الماء، وهذا تمنى استوى. وشوف الحباية تخبط، بصراحة كلش طيب، أتمنى تجربونه. وسهمكم ألف عافية حبايبي. هنا وصلنا للصب، راح نتفطر. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسونا باللايك والاشتراك حبايب قلبي. لا تنسونا باللايك، اللايك هو اللي يصعد القناة. فدوى أروح لكم، مع ألف سلامة.